هذه شحال باش تقدر دير اول مليون دولار ديالك؟ خاصك على الاقل 50 واحد يخدموا معك. هادشي كيعني stress بزاف وخاصك راس المال طالع ب50 مره. ولكن دابا الامور تبدلات، وليتي محتاج يكون معك واحد اللي عنده نفس الرؤية مع القوة ديال AI. نعطيكم امثلة باش تفهموا اكثر. ما غاديش تحتاج marketing team اللي غادي يسوقوا لك المشروع ديالك. AI يقدر يدير ads، يكتب المحتوى ويحلل data ديالك. ونزيدك، ما غاديش تحتاج تخسر فلوس والوقت مع فريق العمل اللي كيدير البحث. AI غادي يجيب لك معلومات ويدير لك دراسة معمقة لل marché ويعطيك استراتيجيات بسرعه. وحتى من site ديالك ولا l'application ديال المشروع ديالك غير تهنى عليه. ال AI ما كيختصرش عليك غير الوقت، وانما كيعطيك نتائج حسن وبتكلفه اقل. سؤال هو، واش انت مستعد تبني المستقبل ديالك مع AI ولا غادي تخلي الناس يسبقوك؟ الا كنتي انت باغي تعلم تخدم بهاد ال tools ودير فلوس وتختصر عليك الطريق، خلي commentaire فيه AI tools وحنا غادي نصيفطو لك lien باش تدخل معنا في la community. ما تسناش بزاف، الوقت كيدوز بسرعه، حاول تستغل هاد الفرصة دابا.